صباح النور، good morning، hi، صباح النور. المهم يلا خرجنا دابا من ال chambre، غادي نمشيو. اول حاجة غنمشيو غنديرو هي دايرين مع واحد خونا غيجيب لنا طوموبيل ديال الكرا، غادي نكريو واحد الجيب وغادي نمشيو داك الجبل اللي قلت لكم غادي نطلعوا ليه. Alors خصنا ضروري الطوموبيل الاولى باش نمشيو تمايا باش ندورو الناس. الا شدينا Uber غادي نسق غالي، وهنا اصلا كلشي تيكري داك الجيب. المهم غنتسنى السيد يوصل هنايا وغادي نوريكم الجيب. See you. هاد اللعيبة راه من البارح هما خدامين فيها، غير من الرملة الشتا ديال البحر عاد قادين غرض، ما شاء الله. خرج كدوز على كاع luxury stores هنا. كلشي عاوتاني زوين بطبيعة الحال. انا كاع ما وصلنا لبحر، البلاصة هادي غنجي ناخدو فيها طوموبيل زوينة. ها هو البحر، هي beach. وهادي وسط هانولولو palace. واش المدينة اللي حنا فيها، المدينة اللي حنا فيها سميتها هانولولو، شتي هانولولو. كندير الله شي نهار عمرو يوقفوا عليا، كندير الله حياتي كاملة نهار غنبقى انا في ميريكان ما بغيتش يوقفوا عليا، يا ربي امين. واش بارك الله الشجرة كيفاش دايرة، شحال فيها تبارك الله ما شاء الله. شي صغار زوين، شوفوا كيفاش دايرة، راه ماشي عادية الشجرة هادي. المهم ها هي ال car اللي غادي نكريو، هي هادي الجيب صفرا، ها الصور ديال الجيب مع الطوموبيل. كنا غنصور هذاك الشيء ديال المغرب، غتكون شي ضربه ولا شي حاجة بتقول لي خويا ضربتي لي الطوموبيل. المهم الطواري الله وراتني كيفاش غادي نحلو. انا غادي نمشي نفطر هو الاول، عاد غندير لهم غير الزهو. انا جيب صفراء كتحل هاد الطوا، ولكن تنتحركوا منو، غادي نحلو لها الطوا، نمشيو نفطروا هو الاول باش ما يديوش لينا، باش ما حتى حد ما يقربنا للطوموبيل. ما عطاوني ديك البلاصة. This is the view. That's a good view. وبالنسبة لوجبة الفطور عندي هنا هادشي. عندي هنا ستيك مع potato مع البيض مع خبيز وداك الشيء رائع الصراحة الله، مع هاد المنزل هذا رائع. وهنا عندي Miss جيني، avocado toast، fried egg. fried eggs، وهنا مخبيه البيكن مخبيه. بالنسبة للناس اللي كيبقاو يهضروا معاها وداك الشيء، راه هي راه ماشي مسلمة، why you not مسلمة، هي كتاكل داكشي اللي بغات وكدير داكشي اللي بغات، so حتى شي واحد يبقى يقول لها علاش كديري شي حاجة. المهم هذا هو الفطور، هذا هو مع الجو، اجواء رائعة. See you after this. I love trying his food just to make sure that it tastes good. المهم جينا دابا لواحد ال bakery معروفة هنايا في هاواي، كلشي كيمشي ليها، قال لك حق كاع عندهم داكشي زوين. ها هي ليوناردو، والصف ضروري غادي يكون الصف، ماشي غادي يكون الصف شحال ديال البشر، كلشي كيتسنى باش ياخد something. ضروري غنشدو الصف عاوتاني بحال ديما، اصلا اي بلاصة فيها الصف، اي بلاصة فيها الزحام تجيني باغا تشري ليها اي طون، شي حاجة طالعه ترند، شي حاجة في تيك توك طالعه خاصنا نمشيو ليها. المهم راه كتدخل كتقيد الناس سميتك هنايا وكتسنى حتى كيعيطوا عليك. انا خلصتي نشوف شنو عندهم بعدا، اصلا شنو عندهم بحال ديال البشر people. واش غنشوف هاد الزحام هذا كامل لاش، هاد الشي كامل لاش. صافي وكان جيني مسكين. المهم هذه هي داكشي كنا كنضربوا عليه، كنا كنتسناو النوبة. غنجربها دابا. جربتها الصراحة ما يمكنش بنينه، واخا بنينه. عرفتي فيها واحد داكشي رائع صراحة. الرسمي هاد الطرقات الواعره بحال هادو. محيتي الوالية ولا كلام الناس، درتي بيا الحياة درتيني وسواس، انا الحياة درتيني وسواس، وما ربي شاف فيا من ولا رجع عليا عيني الكلام اللي تقولي لي ما عندوش الساس، عقلي رجع عليا وغمضت عينيا، من صباح وعشية انا في هواك. المهم جينا للبلاصه هادي، ما عرفت شنو هي. What are we gonna find here? Pineapple. المهم شافت شي حاجة في تيك توك، راه داكشي باش جينا هنايا غنشوفو شنو كاين. See you guys. والشميشه زوينه، كاين واحد الجو رائع صراحه. المهم هادي هي Dolly Plantation. انا واقيلا عرفت plantation بحال نباتات، شي حاجة بحال هكا، ولكن مازال ما عرفناش. المهم هادشي اللي كان فين خلاص، انا ما غاديش ندخل. قلت لها دابا الا كنت غنخلصوا شي لعيبة ولا ما تقولي لي نخلصوا شي لعيبه، ويلا نمشيو بحالاتنا. ولكن المهم غنشوفو شنو كاين لداخل. المهم هادي هي بلاصة I think واقيلا بلاصة غير ديال ال gifts وداكشي، اللي بغى شي لعيبه، اللي بغى شي cadeau لصحابو. الحمد لله انا صحابي ما كاينش هنايا، ما عندنا ندير ليهم. المهم كومين واخا ما عندي شي حاجه، ولكن المهم هي نعيشو الدور. But I think that these are very like سكت كذا سكت كذا. Oh my God. دابا شي tatouage صافي شي. That's why we bring us here to see this. That's why. Wow, 45 minutes of driving. انا اجي، yes، اجي اجي. Hi, aloha. Aloha. يمكن غير aloha. You want it? Ananas. Ananas, yeah, ananas. Yeah. I think وقيلا كاينه شجرة اللور، هي اللي كيجيو ليها. ما نمشيو نشوفو البلان. ها هو السبن البلدي ديال هاواي. انا اصلا عرفتني هنا معروف، عرفتني بالشوكولاط، معروف معروف بالشوكولاته. No. المهم راه عرفات بلي هنا جات هنا غير تصيدات، شافت شي ترند عاوتاني في تيك توك وجات باش تاخد، جات باش ينصبوا عليها. صافي، هادشي علاش كيجيو ناس هنايا، كيجيو ناس هنا باش ياكلوا. المهم هنا كتاخد واحد les tickets ديال داك ال train، راه train and garden entrance. غتاخد هنا ticket، غينصبوا عليك هنايا، غتاخد ticket وغادي نمشيو نديرو هاد التجربة هادي. نضربو بين دوار في الغابه. هادشي اللي كاين. هاي كتعيش جيني كتعيش ثم اثمنه. حنا غادي ناخدو هذا Pineapple Express train، 15 دولار per person. جينا alors ضروري نجربو هاد اللعيبة هادي. المهم هذا هو ال train، هذا بينا دويره في ديك الجدرة هادي. Okay, see you. انا غادي نخدم نفسي دويره. المهم هاني فينا زعما ما فهمتش، مش زعما من ناحية Depending on the time of year you are visiting, you will see these fields in different stages of growth, from field preparation to planting to اللي عمرو ما شفت harvesting. الشجر. If you see the fields barren, they are being prepared for planting. Lime. Prepare the Lemon. field for planting, Sugar the ground cane, is plowed and mixed with fertilizer. Next, thin Next, strips of plastic mulch are laid in the field. The plastic mulch helps retain moisture, controls weeds and pests, and heats the soil to stimulate root growth. You may be wondering why the soil is reddish in color. Well, it's because the decomposed volcanic ash in the soil results in high amounts of oxidized iron, which in turn causes the reddish tint. The high iron content in the soil is good for growing pineapple. Now, if you see rows and rows of green spiky crowns, these are fields undergoing المهم هنا كنكونوا سالينا activité ديال الله يحسن العوان. ضربنا دبرنا في ال train، بحال قلتي غير خدينا قيلوله. How was It was it? so good. So No, fun. no. باين اصلا من وجهي ما عجبنيش الحال. المهم صورونا ب 46 دولار. It was the best place. How much the price for the pictures? 42 and 30. But it was the best place to take a nap. اه صافي، داكشي درنا. المهم غادي نصوروا هنايا حدا اللوها وغادي نمشيو للطوموبيل. بغيت نبقى ندور في الطوموبيل نحسن لي من هادشي. شوف شعري كيفاش ولا. نسيت ما قلت لكم، ضروري فين ما تشوف 7 11 ضروري خصك توقف، ضروري خصك توقف تاخذ شي حاجه تشربها، تاخذ شي حاجه to be refreshed. So اجي نشوفوا شنو عندهم. I think the kids are gonna be with you guys. I think the kids are gonna be with you. ما اشتروباتش. المهم غناخدو شي حاجه ناخدوها نشربوها في الطريق، غادي نمشيو للبحر. See you. حنا يلا وصلنا دابا ال center عاوتاني ديال وايكيكي وغادي نمشيو دابا ل Yard House. Yard House, where we going? Yard House. Yard House. غنمشيو ل Yard House نتغداو وديك الساعة نشوفو البلان واش نمشيو للبحر ولا نمشيو بحالنا ولا غنمشيو نيشان لهنايا وغادي نمشيو نيشان لهاد. من البارح انا باغي ناخدو ما لقيتوش. ها هو هاي تونة crunchy، نوريكم كيفاش داير. وها هي اهي تونة داك الصباح انا كنتسنى باش توجد. وبالنسبة للجريح خديت هاد ستيك ديال اللحم باش غادي ناكلو ليها انا طبيعة الحال، of course انا غناكلو. Hello again. المهم لقيت تغدينا سالينا ودابا اصلا غنمشيو للبلاصه اللي اصلا هي علاش جينا اصلا لهنايا، اصلا علاش جات الهواي، على قبل هاد البلاصه اللي غنمشيو ليها دابا. Where are we going? Finally to get shaved ice. Finally. My favorite place. Shaved ice، وداك اللي كنت خديت البارح shaved ice صراحه واعر. ودابا غادي نمشيو داك اللي مشينا ليه البارح كان غير واحد المحل store صغيور، يعني غير ماشي شي حاجه شي quality. اليوم دابا اللي غنمشيو دري دابا شي حاجه super, right? Because nobody has Delicioso. Delicious. Yeah, that this is the reason why we're coming. So I was craving it. I just booked a flight to come to Hawaii and get Say shaved ice. Say بنين بنين. بنينة? بنين. بنينة? Yes. What does that mean? It's mean delicious. Ah, delicious. بنين بزاف. Delicioso. بنين بزاف. Yeah, that بزاف. Okay, we're going to غنمشيو نجربوه وغنصور لكم plan. بعدا هاد البلاصه راه سياحيه، عرفتي في ما بين hôtel و hôtel كاين اوتيل. شوف تبارك الله تبارك الله ما شاء الرحمن، خاصك يا مولاي، ما بين hôtel و hôtel كاين اوتيل. ايوا ها واحد الاوتيل تشوف منه والاشجار، سبحان الله الطبيعه هنايا ما يمكنش، طبيعه ربيعه. المهم هاد البلاصه هي المعروف عاوتاني هنايا، shaved ice. This is the best place. Yes. This is the best place. الناس عندهم غير حانوتة ودايرين بها بالعقل كحلة. المهم we're gonna show you the results. وانت كيفاش كيقادو الشيء دابا؟ داك الثلج كيديروا واحد ال partie منه كيديروا ياغورت شي دانون شي لعيبه وكيديروا الثلج كامل. راه ما تعيش، راه هو الشيء كيديروا في الاول ديك اللعيبه، كيزيدوا ديك اللعيبه وكيعطيك ديك اللعيبه. نشوفوا اللعيبه كيفاش غادي دير ليها. لا غير قداش، غير قداش، هادشي ماشي عادي. شوف هذا ما يمكنش قداش هذا تاكل فيه 3 ايام. المهم علاش جينا ها هو. المهم جي دابا نرتاحو شويه. هادشي ما يمكنش، ما يمكنش. علاش كيفاش داير؟ تقدر تلاح من انت في الماء تقدر. كرا واحد الشمس كي دايره حنانه، ولكن الجو زوين صراحه. المهم سالينا، هذه هي اخر حاجه غندير قبل ما نساليو الفيديو ديالنا. نساليو على ال view هذا. جو جميل. المهم، see you guys in another video. نشوفكم ان شاء الله.